عسلامة، مرحبا بكم في بنة جديدة. بنة اليوم ترتولات بالدجاج خفيفة بنينة على الاخر، من الوصفات اللي تنجموا تهزوها معاكم للبحر تفرحوا بها صغيراتكم، وصدقوني باش تولي لكم ادمان. نبدو بسم الله في كسرونة على النار، نحطوا شوية زيت زيتونة معاهم كعبة بصل مقصوصة جويد، نخلوهم يتقلوا، نزيدوهم طروف الدجاج مع زيت تاع كعبة قارص. خلوهم يتقلوا شوية مع بعضهم ونفوحوهم بشوية فلفل مهر وشوية بهارات متاع الدجاج، كركم وملح. بطبيعة الحال ما ننسوش نزيدو مغرفة صغيرة متاع ثوم مفروم، نزيدوهم شوية ماء دافي ونخليهم يطيبوا في عقلهم على نار متوسطة. ما نخلوهاش تنشف على الاخر، على خاطر شويه الصوص اللي تشوفوا فيها هذيك هي سر بنة الخليط اللي باش نحضروه. تو ناخذ طروف الدجاج نفتفتوهم كيما تشوفوا، نزيدوهم مغرفه كبيره معدنوس. نزيدوهم كعبه بطاطا صغيره مقصوصه مقليه صغيره مش كبيره، نزيدوهم غرفه كبيره جبن وكعبتين عظام، نزيدوهم عصره صغيره قارص، ونحركوا المكونات الكل في بعضهم. نحطوا كعبة الترتيلات في الطبق اللي باش نطيبوا فيه، نعمروهم بالخليط اللي حضرناه، تنجموا تزينوهم بشوي زيتون وكبار، لكم حرية الاختيار. نطيبوهم على درجة حرارة 200، عينكم ميزانكم، وصحوا بالشفاء.